أيا من يدعي الفهم، إلى كم يا أخا الوهم تعبي الذنب والذم وتخطي الخطأ الجم؟ أما بان لك العيب، أما أنذرك الشيب، وما في نصحه ريب ولا سمعك قد صم؟ أما نادى بك الموت، أما أسمعك الصوت، أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم؟ فكم تسدر في السهو وتختال من نزه وتنصب إلى اللهو كأن الموت معا.